والسلام عليكم وتحياتي لكم والله يحفظكم ليا. كي ديما كنقول لكم، اليوم فرحان وداير لكم فيديو وسط الطيارة في الطواليت. l'ambulance عاوتاني خرجت لي الفيزا وغادي نمشي لواحد الدولة اللي كنت كنتمنى نمشي ليها شحال هادي. هانتوما، ها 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 هي الفيزا. اخيرا وصلت، الحمد لله بخير وعلى خير. دازت الرحلة زوينه، نشطت مع راساتي، ضحكت مع راساتي. واخا في المطار ملي وصلت وقفوني وقالوا لي: ودي l'hôtel ديالك aller-retour، réservation ديال الطياره، الفلوس اللي جبتي معاك، هادي. المهم الاجراءات اللي هي قانونيه، اللي هي كدار في اي بلاصة مشيتي ليها كانك عندك passeport مغربي. المهم حاجة واحدة اللي غادي نقول لكم الخوت، هاد الدولة اللي كاين فيها دابا كنت كنتمنى نمشي ليها سنين، وشوف سبحان الله العظيم امتى ربي بغاني نجي ليها. حاجة واحدة اللي بغيت منكم، راه صعيب اللي غنجبد هاد الدولة اللي كاين فيها السمية ديالها انا. هاد الدولة بعدا شي حاجة راه الخيال العلمي، وهاد الدولة ما عمرو وصل لها شي مغربي، وهاد الدولة صعيب طيح لك على دماغك الا ما فكرتيش مزيان. وبغيتكم كلكم في ال commentaire تكتبوا لي اين دولة فاش كاينه انا. اللي عرفها غادي ندير لي اكبر dédicace في الفيديو، غادي نعطيه bonjour ديالو. المهم اخوتي راه وصلت، استريحيت واحد شويه. غنشرح لكم من بعد الامور، كيفاش خديت الفيزا، كيفاش جيت لهنا، شحال خلصت في الطياره، شنو طلبوا ليا، شنو داروا ليا، ان شاء الله في الفيديو الجاي. راه يلاه وصلت، غنستراح، غنعس مع راساتي، وغدا نهار جديد. تحياتي لكم، الله يحفظكم ليا، ان شاء الله دعيو معايا بالخير والتيسير، والله يسر عليكم وعليا، وان شاء الله تسناو الجديد. اتكي على ال bouton l'ambulance، بلاتي بلاتي بلاتي، هبكي وهبكي يا لالا. يلا طفي العافيه.